وغادي نعلن على الخمسه ديال الاشخاص اللي غادي يربحوا، وغادي نصيفط لهم الامانه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. اليوم غادي تقريبا غادي ندير لكم واحد المسابقة، اللي مسابقة بسيطة خصوصا للناس اللي دخلوا جداد والناس اللي قدام نيت تابونا. وبالنسبة انني حققت 10,000 يعني مازال، ولكن باقا تقريبا شي 500 او 600 ابوني، وغادي نقفل 10,000 ابوني في الصفحه ديالي. وانا فرحان بزاف، وشكرا لكم بزاف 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 بزاف. فرحان واحد الفرحه ما تقدروش تصوروها، لانني يعني قدرت انني اول شيء قدرت انني نحقق الشروط ديال اليوتيوب خلال اسبوعين. يعني باش فتحت القناه ديالي خلال اسبوعين حققت 1000 ابوني وحققت 4000 ساعه، لانني الحمد لله كندير كل ما في جهدي يعني، وكنخدم بالنيه ديالي. الحمد لله على كل حال يعني. الحمد لله ان اليوتيوب رسلوا لي واحد الرساله وقالوا لي بان القناه ديالك يعني قناه كتحتوي على شي حاجه يعني اللي انا كنديرها، ولا شي حاجه يعني مناسبه. خلال 24 ساعه ردوا عليا وقالوا لي القناه ديالك مقبوله، لهذا خصني نزيد نخدم ونزيد نعطي كل ما في جهدي، لانني يلاه بديت كبدايه. وننصحكم اي واحد عنده اي طموح، عنده اي حاجه، ما يحرمش راسو. الا شاف راسو غادي يعطي في واحد المجال او يعطي في واحد الحاجه، يقدر يفتح واحد القناه ويتوكل على الله وربي غادي يساعده. المهم باش ما نطولش عليكم، انا يعني بالفرحه ديالي دابا بغيت نشارك معكم واحد الفرحه. بغيت ندير لكم واحد المسابقه اللي غادي يكون فيها واحد المبلغ، يعني بصراحه مبلغ رمزي، يعني شي حاجه اللي قليله وبسيطه، لكن كبدايه ان شاء الله، واللي جاي افضل. لهذا غادي نشرح لكم يعني القانون ديال المسابقه كي داير. اوكي، وبالنسبه لشرح المسابقه ساهل بزاف. شنو غادي نديروا في هذه المسابقه؟ تقريبا غادي نخلي لكم في هذا الفيديو، يعني هذا الفيديو غادي يكون تحتوي على جوج. يكون اول شيء كيحتوي على المسابقه، الشرح ديال المسابقه اللي كنقول لكم دابا. وثاني شيء يعني الكماله ديال الفيديو غادي تكون واحد الوصفه اللي غادي نشاركها معكم ان شاء الله ديال لازانيا. بالنسبه للشرط ديال المسابقه كما غادي نقول لكم، غادي تدخلوا لاول تعليق، يعني اول تعليق غتلقاوه تحت الرابط. اول تعليق غادي تلقاو فيه واحد لاباج ديال واحد الصفحه، غادي تدخلوا ليها اللي سميتها الرميقي غميكي. غادي تدخلوا لها وتابوناو فيها. منين غادي تابوناو فيها غادي ترجعوا لهذا الفيديو هذا اللي كتشاهدوا دابا، وتكتبوا لي لتحت في الكومونتير، تكتبوا لي تقريبا انا الرابح، ولا انا اللي غادي نفوز، ولا تكتبوا اي حاجه وديروا لي معاها واحد ايموراجي، يعني عباره على قلب او سمايلينغ او اي حاجه. اوكي، انت او انتي تقدروا تربحوا في المسابقه، لانني كما قلت لكم عزلت 5 ديال الاشخاص، وانه الصفحه ديالي تقريبا انا ما عنديش تقريبا يعني الحمد لله على ديك عليكم، يعني تبارك الله عليكم، الحمد لله على المتابعين اللي عندي. لكن ما عنديش متابعين بزاف، يعني تقدر تربح بكل سهوله. يعني ما عليك شنو دير، تابونا في هذيك الصفحه وتكتب كومونتير بس. وانا ان شاء الله بعد اليوم الاثنين ثلاث الاربعاء ان شاء الله الاربعاء غادي نعاود ندير واحد الفيديو، وغادي نكتب فيه الاسماء ديال الاشخاص هادو اللي غادي يكونوا تابوناو في ديك الصفحه، وغادي يكونوا كتبوا التعليق ديالهم. غادي نكتب الاسماء ديالهم، وغادي نعزلهم. تقريبا نعزل منهم 5 ديال الاشخاص هما اللي غادي يربحوا. شحال انا تقريبا كنت درت باش يربح شخص، تقريبا كنت غادي ندير على حسب شخص يعني واحد المبلغ اللي قليل، يعني متطوعا مني تقريبا 600 درهم. اوكي، لكن ملي غادي ندير 5 ديال الاشخاص تقريبا قلت لكم درت 600 درهم تقريبا. كنت غادي ندير غير شخص واحد، لكن دابا بغيت ندير ندير احسن 5 ديال الاشخاص، لكن ما غاديش تجي 600 درهم. هذيك 600 درهم انا نقسمها على 5 المرات غتعطيني تقريبا 150 درهم. كما قلت لكم هذه غير من عندي، يعني انا راه ما شاد لا من عند اليوتيوب، مازال ما خلصاتني لا يوتيوب، مازال ما جمعتش يعني تحقيق الربح. هذه غير بغيت نديرها باش نشجع دوك الناس الزوينين بحالكم. المهم مبلغ غير رمزي 150 درهم. وكما غادي نقول لكم يوم الاربعاء ان شاء الله غادي نسجل فيديو، غنسجل لكم فيديو، وغادي نعلن على ال5 ديال الاشخاص اللي غادي يربحوا، وغادي نصيفط لهم الامانه ان شاء الله. 150 درهم يعني شي حاجه اللي قليله بزاف، لكن اهم شيء المشاركه. وان شاء الله المسابقات اللي غادي يكونوا جايين ان شاء الله يكون فيهم مبلغ زوين ان شاء الله. تبارك الله عليكم.
كنحبكم. تبارك الله عليكم اعزائي المشاهدين. هذه هي اللازانيا اللي درتها بالفرويد مير، جات رائعه رائعه. بالنسبه للخضر اللي كنحتاجو كما كتشوفوا، عندي البابريكا الحمراء، يعني فلفله حمراء، فلفله صفراء، نقدروا نديروا حمراء او صفراء او خضراء حتى هي ممكن. وعندي واحد مطيشه تقريبا، وعندي واحد الحبه ديال البصله كبيره، وعندي حبه ديال المطيشه، وعندي واحد شويه ديال الثومه. اوكي صافي. يعني كنحطوا اول حاجه كما كتشوف، كنحطوا البصله ديالنا مع الثومه، كنحطوا عليهم شي شويه ديال الزيت، كنحطوهم في المقله وكنخليهم تقريبا يتشحروا ليا شي شويه، وكنحطوا عليهم الكروفيت. يعني بالنسبه نديروا الكروفيت يعني. بالنسبه للتوابل ديالي غادي نضيف واحد حبه ديال ماجي، وما غاديش نضيف التوابل بزاف، تقريبا غادي ندير واحد شويه ديال البزار، تقريبا نص معلقه ديال البزار، نص معلقه نتاع الملحه، نص معلقه نتاع شو اسمه الكركم، وغادي ندير نص معلقه نتاع سكينجبير. هادو هما التوابل اللي غادي نحتاجو. نديرو يعني نحاولوا ما نقووش منهم، نديرو غير شويه. وغادي نضيف هذيك الفلفله الحمراء والفلفله الصفراء اللي عندي والمطيشه، غادي نضيفوهم وغادي نشحروهم. كما كتشوفوا هنايا عندي الشامبينيو، وعندي هنايا الزعتر فريش، وعندي الروسمارين، وعندي يعني عندي شويه ديال القصب ديال المعدنوس. كنقطعهم طريفات صغار، ومن بعد كنضيفهم على هذاك الكروفيت والفلفله ديالي اللي كيتشحروا لي هنايا. هاد الطوماط نقدروا نستغناو عليها، نقدروا ما نديروهاش، لان درنا ديك المطيشه في الاول. غير انا كندير هاد المطيشه الصغيره كتعطي واحد الطعم زويون. ودرت واحد المعلقه ديال الهريسه، ودرت معلقه نتاع البيستو، يعني الحبق الا كان متوفر لينا، ولا ما كانش متوفر لينا نغضوا البصر. هنايا غادي ننتقل لاصوص بيشاميل. كما كتعرفوا الصوص بيشاميل درت انا واحد المعلقه ونص او معلقه ديال الزبده، ودرت تقريبا شي 3 المعالق نتاع الطحين، يعني على حسب بما كان كيتنس، يعني بما كتجمع لينا ديك الزبيده كنجمعوها بالطحين على هذه الطريقه هذه. من بعد انا كنضيف تقريبا واحد 4 كاس ديال الماء، عاد كنبقى نضيف في الحليب، وكندير واحد ضروري كنسمها بواحد ماجي، يعني واحد الحبه ديال الكنور، لكن كنور يكون ديال الدجاج لان اللون ديالو ابيض باش يبقى لينا مع الصوص هكا. الا درنا ديال اللحم تيكون اللون ديالو بني كيغير اللون ديال لاصوص. كما كتشوفوا حطيت شي شويه ديال البزار، شي شويه ديال الملحه، غادي نحط لا كريم، ضروري من لا كريم شويه، وغادي نحط ليه واحد الطرف ديال الفرomاج بارميزون، هذيك الفرماج القاصح، وغادي نسم بشي شويه ديال الريحان او الزعتر. ملي كنزيدوا على صوص بيشاميل هاد المكونات اللي زدتهم كيولي سميتو هذا صوص الفريدو صوص. وكنزيد واحد شويه د الكريمه يعني شو اسمه يعني في الخليط ديالنا. من بعد كناخذ واحد الطاوه كما كتشوفوا، وغادي ندهنها بشي شويه ديال الزيت اول شيء. كما كتشوفوا ديك المعجنات ديال اللازانيا، كاينين اللي كيسلقوهم، انا في الصراحه ما كنسلقهمش. يعني ملي كتسلقهم في الماء يعني كتسلقهم في الماء وكتعاود تدخلهم للفران كيطيبوا بزاف، يعني كيقدروا يتقطعوا بسهوله. لكن ملي كنحطوهم بهذه الطريقه خضر، وكنحطوا عليهم الحشوه وكندخلوهم للفران، هما كيطيبوا، وملي كيخرجوا من الفران كيخرجوا شادين راسهم. يعني ملي كتبغي تقطع هذيك لاطارط كيتقطعوا، كتجيك هكا الطورطه، يعني كتجي مزيانه. كما كتشوفوا انا حطيت حطيت عليه شي شويه ديال حطيت لاباط في الاول، حطيت من فوقها شويه ديال لاصوص،
وكنحط عاوتاني الحشوه، كندير شويه ديال الفرماج، كنعاود نسد ونبقى ها انتم كما كتشوفوا شويه ديال لاصوص. بهذه الطريقه هذه كنحاولوا لاصوص، من بعد كنزيدوا الحشوه ديالنا اللي غادي نديرو، من بعد كنديروا شويه ديال الفرماج وكنزيدوا حشوه. كنستمروا على هذه الطريقه حتى كنكملوا المكونات ديالنا. بالنسبه كما قلت لكم انا هذه لازانيا ديال الحوت. اما الا كانت لازانيا نتاع بولونيز، يعني كنديروا الكفته عاديه، الكفته مع صوص طوماط، وكنديروها بهذه الطريقه هذه، يعني نفس الطريقه، غير هو ما كنديروش البيشاميل. ممكن نديروا البيشاميل، نقدروا نديروه ملي كنديروا البيشاميل، يعني صوص بلون مع صوص يعني مع صوص احمر، كيولي لنا ميلونج، يعني كيجيو ميكس صوص، يعني حتى هو كيجي زوين. المهم هذه الطريقه كما كتشوفوا، يعني الا خرجتها من الفران مازال كتبقبق، رائعه، الطعم كيجي فيها زوين بزاف. وان شاء الله تبارك الله عليكم ان شاء الله، وفرجه ممتعه ان شاء الله. وميعادنا ان شاء الله يوم الاربعاء باش نعلن على هاد الخمس اشخاص ان شاء الله اللي غادي يربحوا. وتبارك الله عليكم، وان شاء الله ميعادنا ان شاء الله الى فيديو قادم ان شاء الله. وصحة فطركم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. روزمارين.